أهلا بيكم في موضوع جديد ومهم جدا، وهو إزاي أجدد طاقة البيت. لو أنا حاسس بخنقة بطاقة سلبية في البيت، في شوية خطوات كده مهمة يلا نعملها مع بعض. أولا، نظفي التراب في أي مكان في البيت. التراب دايما مصدر للطاقة السلبية، وحافظي دايما على بيتك نظيف. رقم 2، استخدمي الملح وحطيه في كل مكان في البيت مع تغييره مرة أسبوعيا. طيب لو أنا مش عايزة أحط ملح في الأركان، هحط مية بملح وأرشها برضو على الأركان. طيب رقم 3، نروق الكراكيب يا جماعة، بلاش أي حاجات ملخبطة زحمة. نحاول دايما نرتب الحاجات ديت ونخلي المظهر أنيق حتى لو كان جوه الأدراج. طيب رقم 4، نستخدم الزرع الطبيعي في البيت كله حتى لو في الحمام ما عدا غرفة النوم. طيب رقم 5، تهوية البيت، ودي مهمة جدا. لازم نفتح كل شبابيك البيت كل 3 أيام على الأقل لمدة 2 ساعات. رقم 6، استخدم البخور يوميا عشان اعطر البيت واجدد ريحته، وممكن بدل البخور استخدم ريحة قوية زي ريحة العود مثلا. طيب رقم 7 والأخيرة، أرمي أي حاجة مكسورة وتخلص منها فورا. يا رب النصايح دي تعجبكم، وإلى لقاء آخر إن شاء الله في نصيحة مفيدة.